السلام عليكم. شو اخباركم؟ طبعا اليوم في الفيديو الجديد راح نلعب لعبة كار سيموليتر كار. طبعا الجراج هنا. طبعا ذي السيارات اللي عندي هاي، وعندي هاي، عندي هاي وعندي بعد هاي. طبعا راح ألعب يعني جيم بلاي بسيط. لا بهاي السيارة. يلا درايف فريمي. راح رابطها بالدسكربشن اللي يحب يلعبها. طبعا أول شي راح أدريكم على المطار. أول شي تمشي من وين ما ترسبن، تجي على نسيت، تروح منا مو ترسبن، أو يعني أوقف شوي بس خليها عيدا لأن اكستريم كار درايفنج سيموليتر. طبعا اللعبة بيها إعلانات شي أكيد. يلا خلنا نعيد من جديد، بس هي مختلف السرعات. أول ما ترسمت ترجع لورا، تجي من هنا تمشي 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 تمشي، تتبع هاي اللافتة بعدين تطلع لك مع المطار. هاي اللافتة أكو مكان بصف المطار. تمشي من هنا تتبع ذي اللافتات، وبعدين راح تجي هنا تمشي تمشي تمشي. طبعا هنا الغابات، وبعدين راح تلقى المطار قريب. أول شي راح دليتكم على الغابة. ثانيا راح أراويكم المطار. تجي تروح للمدينة سيتي، ترجع للسيتي أو المدينة. اوكي طبعا تروح تمشي من أول ما ترسبن، تمشي لقدام لقدام لقدام. تمشي من هنا قبل فهنا الايربورت مكتوب، هو المطار. أحب أنا ألعب ألعاب السيارات، يصير لك ألوانس أكثر. هنا العراقي نقول واس. هنا السرعة هنا 3 جير، يما السرعة يما ايش قد مشيت. أنا ماشي لحد الآن 100 كيلوات. تجاري المطار. طبعا وصلنا المقطع. اتمنى تساهم لايك سبسكرايب كومنت. نلقاكم في وقت آخر. مع السلامة.